يا سلام كل ده لوت. الله، ايه ده فيكتور؟ تعالى يا حبيبي، ده ما هتخرب كل الوقت. ماشي يا فيكتور يا ابن الكنبورة. انا اوريك، انت بتفكرني مش عارفه اجيبك، ده انا مش احمد القديم. تعالى كده. وي جايلك يا فيكتورة. حاضر، نزل. ايه ده؟ فكرك هتستخبى منه ولا ايه؟ اطلع يا طلعك بالعافية. اطلع بقى. طب هنعمل صفقة انا وياه. هديك 25 فلير يا عم، بس اطلع بقى. فيكتور هتزعل. ايه ده ايه ده؟ لا يا فيكتور، يا فيكتور ما كانتش يا فيكتور. يا فيكتور عيب. يا فيكتور مش ده اللي بينا. يا فيكتور انت عشت معايا بقالك 3 سنين. لا يا فيكتور.